السلام عليكم وأهلا بكم. أرض النار والجليد، أيسلندا هي واحدة من أجمل دول السياحة في العالم نظرا لطبيعتها الخلابة التي تجذب السياح لها، ويتميز مواطنيها بأعلى مستويات المعيشة والرفاهية والتقدم في العالم. تقع جزيرة أيسلندا في شمال المحيط الأطلسي، وهي لا تتشارك بحدود برية مع أي دولة. عاصمتها ريكيافيك، وهي أكبر مدنها ويبلغ عدد سكانها حوالي 320 ألف نسمة. لغتها الرسمية هي الأيسلندية بجانب الإنجليزية والدنماركية. عملتها الكرون الأيسلندية، وهي عضو في الاتحاد الأوروبي ومنظمة التعاون والتنمية الاقتصادية والأمم المتحدة وحلف شمال الأطلسي والرابطة الأوروبية للتجارة الحرة. جواز السفر الأيسلندي. أما عن جواز السفر الأيسلندي فهو يحتل المرتبة 11 حسب تصنيف جوازات السفر عالميا، ويتيح لحامله إمكانية السفر بدون تأشيرة إلى أكثر من 185 دولة حول العالم. ومع ذلك سوف يحتاج حاملي جوازات السفر الأيسلندي إلى تأشيرة مسبقة للدخول إلى 44 وجهة سفر مثل المملكة العربية السعودية وجزر المارشال وروسيا والهند والصين. الهجرة إلى أيسلندا عن طريق العمل. تنتمي دولة أيسلندا إلى دول الشنغن، ولذلك فهي تعتبر من أقل البلدان التي تتلقى طلبات الحصول على التأشيرات، سواء كانوا للسياحة أو الدراسة أو العمل. ولذلك ينصح للأشخاص الراغبين بالهجرة إلى أيسلندا للعمل أن يبحثوا في بادئ الأمر عن عمل، لأن الحكومة الأيسلندية تهدف في المستقبل إلى الانفتاح واستقبال العمال من الخارج. ويعتبر العمل في دولة أيسلندا من أهم الفرص التي يجب على مواطني الدول العربية عدم تفويتها. وإذا كنت تتساءل عن كيفية العثور على عمل في أيسلندا، فبإمكانك الاطلاع على المواقع الإلكترونية المتخصصة بالبحث عن العمل. شروط السفر إلى أيسلندا عن طريق العمل. أولا، التوفر على عقد عمل مرسل إلى المتقدم بالطلب من طرف صاحب العمل. إتقان اللغة الإنجليزية. جواز سفر ساري المفعول. عرض عقد العمل مع شروط الوظيفة. صورة شخصية حديثة. نسخة عن شهادة السجل العدلي الخاص بك. شهادة طبية تثبت بأنك غير مصاب بأي مرض. مواقع البحث عن عمل في أيسلندا. موقع ليرن فور جود، موقع ستورف، موقع ألفريد، موقع MBL. المهن والوظائف المطلوبة في أيسلندا والحد الأدنى والأقصى للأجور. طبيب من 593 ألف إلى 2,730 ألف كرونة أيسلندية شهريا. مدير تنفيذي من 700 ألف إلى 2,420 ألف كرونة أيسلندية شهريا. مدير مبيعات من 500 إلى 1,740 ألف كرونة أيسلندية شهريا. طباخ من 179 ألف إلى 617 ألف كرونة أيسلندية شهريا. موظف استقبال من 109,000 إلى 378 ألف كرونة أيسلندية شهريا. الهجرة إلى أيسلندا عن طريق الدراسة. من أكثر الطرق التي يلجأ إليها الطلاب هي التسجيل في جامعة أو معهد أيسلندي للحصول على دورات تدريبية أو الالتحاق ببرامج دراسية، ولكن من الضروري أن يحصل الطالب على دعوة من الجامعة التي سوف يدرس بها، وعليه أن يقوم بتوثيق تلك الدعوة وتسجيلها في السفارة أو القنصلية الموجودة ببلده، ومن ثم إتمام باقي الإجراءات الخاصة بالسفر. شروط الحصول على فيزا الدراسة في أيسلندا. الحصول على قبول جامعي. نسخة عن جواز السفر. إثبات قدرتك المالية على التكفل بمصاريف الدراسة. ترجمة الشهادات الدراسية إلى اللغة الإنجليزية وتوثيقها من الخارجية. المنح الدراسية في أيسلندا. أعلنت جامعة أيسلندا عن منح دراسية ممولة بالكامل للدورات الأكاديمية، وهي تقبل الطلبات من الطلاب الدوليين عبر الإنترنت لتمنحهم فرصة للدراسة مجانا على أراضيها. وبإمكان أي طالب من أي دولة التقديم على هذه المنحة، وتغطي المنحة رسوم التسجيل في جامعة أيسلندا مع راتب شهري في بداية كل شهر. شروط الحصول على المنحة. السيرة الذاتية. نسخة من جواز السفر. تعبئة استمارة التسجيل من الموقع الرسمي للجامعة. شهادات إتقان اللغة الإنجليزية أو الأيسلندية. كشوف الدرجات الجامعية المعتمدة ونسخ الدبلومات مع الدرجات. خطة الدراسة أو اقتراح البحث. رسالة توصية من المشرفين الأكاديميين في جامعتك. الهجرة إلى أيسلندا عن طريق الزواج. تتيح لك فرصة التعرف على مواطن أو مواطنة أيسلندية بهدف الزواج، الحصول على الإقامة المؤقتة لمدة 3 سنوات، وخلال هذه الفترة باستطاعة هذا الشخص العمل إلى حين انتهاء ال3 سنوات، وبعدها يسمح لك بالتقدم للحصول على الإقامة الدائمة. وبإمكانك التعرف على فتاة أو شاب من أيسلندا عبر أحد مواقع التعارف والزواج المتواجدة بكثرة. شروط الزواج من مواطن أيسلندي. الحرية والموافقة التامة على الزواج. بالطبع يجب أن يكون الزواج لغرض تكوين
تكوين عائلة ليس للهجرة فقط. يتوجب على كلا الزوجين أن يكونوا فوق سن 18. من المهم أن يكون أحد الزوجين حاصل على الإقامة الدائمة أو الجنسية الأيسلندية. الهجرة إلى أيسلندا عن طريق لم الشمل. تسمح دولة أيسلندا للأشخاص الحاصلين على الإقامة الدائمة فيها الحق في إحضار عائلتهم من الدرجة الأولى إلى الدولة وإعطائهم تصريح الإقامة بعد مرور مدة معينة. من يحق له القيام بلم شمل عائلته؟ الزوجة باستطاعة الأب لم شمل أبنائه القُصّر. يسمح للشاب أو الفتاة تحت السن القانوني القيام بلم شمل والديهم وأخوتهم الذين تقل أعمارهم عن 18 عام. أما إذا كانوا فوق السن القانوني ويرغبون بلم شمل والديهم فمن الضروري أن يكونوا في سن 67 عام وأكبر، يعني بعد وفاتهم، ولكم العمر الطويل. الهجرة إلى أيسلندا عن طريق اللجوء. الشرط الأساسي لتقديم اللجوء في أيسلندا هو تواجد الشخص الراغب في اللجوء إلى الحدود الأيسلندية أو داخل أراضي أيسلندا حتى يتمكن من تقديم طلب اللجوء الخاص به. ويكون التقديم على الحدود من خلال تسليم الشخص نفسه لأول شرطي يقابله على الحدود أو من خلال إحدى مراكز الشرطة. ويفضل التقديم من داخل البلد وليس على الحدود، حيث أنه يمكن التقديم أيضا عن طريق المفوضية، ولكن ستكون فرصة الشخص ضعيفة جدا عن طريق المفوضية، لأنه سيتوجب على الشخص الانتظار لوقت طويل حتى يتم الرد على طلبه، وهذا يعود لعدة أسباب وأهمها الأعداد الكبيرة التي تتقدم عن طريق المفوضية. ولكي تقبل أيسلندا معالجة طلب اللجوء الخاص بأي شخص وصل إليها والسماح له بالبقاء على أراضيها لحين البت في طلب اللجوء الخاص به سواء بالقبول أو بالرفض. ويجب على الشخص اجتياز هذه الشروط. أولا، ألا يكون لهذا الشخص بصمة في إحدى دول دبلن. ثانيا، ألا يكون للشخص بصمة في إحدى الدول الإسكندنافية، لأن أيسلندا تربطها اتفاقية خاصة باللجوء مع دول اسكندنافيا غير اتفاقية دبلن، لكنها على نفس الأساس، وهي أنها تقوم بإعادة الشخص إلى الدولة الاسكندنافية التي بصم فيها أول مرة. أما عن معالجة الطلب، فإذا قبلت دولة أيسلندا بمعالجة طلب الشخص على أرضها فسوف تحدد له دائرة الهجرة الأيسلندية موعد لإجراء تحقيق معه ومعرفة الأسباب التي جعلته يترك بلده الأم ويأتي إلى أيسلندا، ولماذا اختار أيسلندا تحديدا، وأسئلة أخرى عادية. وأثناء معالجة طلب اللجوء إن لم يكن لدى الشخص ما يكفيه لإعالة نفسه ستقدم له دائرة الهجرة في أيسلندا الطعام والرعاية الطبية والمسكن وغيرها من المساعدات. وعند قبول طلب الشخص ستمنحه الدولة حق اللجوء في أيسلندا لمدة 4 سنوات، وخلال هذه المدة يسمح له بالعمل أو الدراسة وممارسة حياته بشكل طبيعي، وبإمكانه تجديدها فيما بعد. اللجوء إلى أيسلندا عن طريق مفوضية الأمم المتحدة أو عن طريق برنامج إعادة التوطين. الأمم المتحدة هي الجهة الرئيسية التي يمكن للاجئين مسجلين فيها بشكل نظامي الحصول على برنامج إعادة التوطين الذي يعرف أيضا بالسفر أو اللجوء أو الهجرة للخارج، فمن خلالها يمكن لأي شخص أن يتم توطينه في أيسلندا عن طريق المفوضية السامية في البلد التي يقيم فيها ضمن حصتها الدولية من اللاجئين، لأن المفوضية هي من تختار الأشخاص الذين سوف يتم توطينهم ضمن قائمة اللاجئين المسجلين لديها. تكاليف المعيشة في أيسلندا. تعد تكاليف المعيشة في دولة أيسلندا باهظة جدا، حيث أنها تصنف الخامسة عالميا بين أغلى دول المعيشة، ولكنها قد تختلف حسب المدينة التي تقيم فيها، حيث أن تكلفة المعيشة في هذه الدولة للشخص الأعزب حوالي 154,230 كرونة أيسلندية شهريا. أما بالنسبة للعائلة المكونة من 4 أشخاص فتقدر بحوالي 569,070 كرونة أيسلندية شهريا. رواتب اللاجئين في أيسلندا. راتب الشخص البالغ حوالي 25,000 كرونة أيسلندية شهريا. راتب الطفل بمفرده حوالي 12,500 كرونة أيسلندية شهريا، بمعنى أن كل 1000 كرونة أيسلندية تساوي 7 يورو. ملاحظة: جميع المواقع التي تحدثنا عنها ضمن هذا الفيديو ستجدونها في صندوق الوصف أو في أول تعليق مثبت تحت هذا الفيديو. في نهاية هذا الفيديو أنوه إلى أن جميع المعلومات التي أقدمها على هذه القناة مصدرها من المواقع الحكومية الرسمية والمواقع الموثوقة فقط، وهذه القناة ليست مختصة بموضوع واحد بل بالعديد من المواضيع، وهي تقدم معلومات عن السفر والدراسة والمنح الدراسية الحكومية المجانية والعمل وفرص العمل وعقود العمل والسياحة والهجرة واللجوء ورواتب اللاجئين والوظائف والأجور والمناخ وجوازات السفر والتأشيرات وتكاليف المعيشة في جميع الدول. بالنهاية أتمنى لكم حياة سعيدة. السلام عليكم.